وهو مجواج وما يمكنش له يجي يخرج من الخدمة يبدا معايا. قال لي par contre احتاجيتيني في اي حاجة انا معاك. Donc هاد ال électricien كيركب التريه ويطيح ليه، طاح السلوم على التلفازه، فيلا التلفازه راه قد دارنا. اكبر غلط تيطيحوا فيه الناس هو المزوق من برا اخبارك من الداخل. كيصايبوا la salle de bain واعرة وغينساو ما يديروا l'étanchéité. هادي بال plan، ماشي تب هادي بال plan. هذا من الدار في فرنسا وخدامين appartement في كازا مع l'architecte سوريا، صايبنا كل شيء وجا مول الدار ما عجبوش داكشي، عاودنا من الاول. السلام عليكم ومرحبا بكم في حلقة جديدة من بودكاست بالي هاني. في كل حلقة من بودكاست بالي هاني كنستضيفوا اخصائيين في مجال الخدمات المنزليه، واليوم معنا ضيف مميز، monsieur bricole ولا سي طه. اش كتختار، نقولوا سي طه ولا monsieur bricole؟ Déjà شكرا بعد على الاستضافة ونهار كبير هذا نكون معكم هنايا. شوف انت فاش ارتاحيتي، طه هو monsieur bricole و monsieur bricole هو طه. مرحبا، نبداو مسيو طه. شكون هو طه وشنو هما البدايات الاولى ديالك في هذا المجال ديال الخدمات المنزلية ولا la rénovation؟ طه، نبداو بطه. طه مقاول، 32 سنه، في هذا المجال هذا. نقدر نقول انا باقيين في البدايات. حنا باقيين في البدايات، باقيين حنا كنتعلموا وكنحاولوا نبارطاجيو داكشي اللي كنعرفوه عبر مواقع التواصل الاجتماعي. باش بديتي، لانه ربما التكوين ديالك وربما قلتي لي خلال الجلسة اللي كنا هضرنا بديتي بال e-commerce، واش تقدر تعاود لنا هذه التجربة ديالك في ال e-commerce وكيفاش جاتك الفكرة باش تمشي لل domaine ديال الخدمات المنزليه، لانه domaine صعيب بزاف؟ Donc بالنسبة لل cursus ديالي، انا خريج المدرسة الوطنية للتجارة والتسيير بسطات، l'ENCG، spécialité marketing e-commerce bien sûr. كانوا عندي des expériences professionnelles، خدمت en tant qu'assistant chef de produit في secteur automobile، خدمت في التعليم، في ال merchandising، كان عندنا des produits référencés عند le leader ديال les supermarchés هنا في المغرب. Et موراها انتقلنا لعالم المقاوله. ولكن كيفاش جاتك الفكره؟ كيفاش جاتني الفكره؟ يعني الصراحة الفكرة ما كانتش عندي، حيتاش هادشي ديال الله، مكتاب، والله الا مكتاب. ما حيت هادشي اللي كان هادشي ما dans le sens انني ما دعيتش حتى به، حيت كاين شي حوايج انت كتدعي فيهم باش يعطيهم لك سيدي ربي. انا ما دعيتش حتى بهم، حيت انا وقع لي مشكل، وهو ماشي مشكل، هو تيبان في الاول راه مشكل، هو جريو عليا من الخدمه. Donc ملي يجريو عليا من الخدمة كان خاصني تلقى حل. خاصني نلقى حل. Du coup كنت قريت واحد الكتاب، Poor Dad Rich Dad، الاب الغني والاب الفقير. وهذاك الكتاب بحال حل لي عيني على كاينه واحد la carte اخرى à part انك تبوستيلي، انك تقلب على خدمه. من غير تكون salarié. Exactement. حنا كنفكروا غير، حنا كنقراو وكنفكروا salarié. Exactement. كان عندي ملي كنت كنقرا انا في école de commerce، نبغي نخدم في multinationale، كنت كنحضر les team building، نكون كنسافر، des réunions، نكون ديما لابس complet. كانوا عندي واحد les idées reçues اللي كيبانوا لك هما ماشي هما la réussite، mais هما اللي كاينين. لا، حتى التعليم ربما هاد الامور، حتى التعليم، الطريقة ديال التعليم كيعطوك des contenus باش تكون salarié. باش تدخل في المنظومه. باش تخلي باش هذيك l'ouverture وهذاك الشيء ما كتكون تخلي الرويضه، تخلي الرويضه ديال l'économie، العجلة كدور، ما تبقى انت ديما في في ال système. Exactement، في ال système، c'est ça. Donc et n'empêche واخا قرينا حنا في l'ENCG l'entrepreneuriat واحد ال module، mais استاذ اللي تيقريك l'entrepreneuriat، donc ما يمكنش هو اصلا ما ماشي entrepreneur باش يشرح لك المقاوله. فاقد الشيء لا يعطي. Exactement. حنا ماشي زعما قللت من الاستاذ، هو راه وصلنا المعلومة مزيان وكل شيء، mais ما عطاناش ديك la flair ديال انك تبان لك بان راه كاينه هاد. كان خديناها على اساس، انا personnellement ما خديتش على اساس مادة خاصني نفاليديها وندوز. Donc ملي قريت هذاك الكتاب بحال بدا تيفيق، تيقول لي راه بحال شي واحد ما عمره ما شاف البحر. وقلت لي راه كاينه واحد البلاصة راه سميتها البحر وهذه، قلت وقال لك راه البحر خاصك تكون كتعوم وخاصك تكون، وبقيت كنقرا في الكتاب et je me retrouve، خاص تكون عندك force d'adaptation، خاص تكون عندك un bon relationnel، خاص تكون ما كتخافش من la prise de risque. Donc بقيت كنقول واه هادشي زعما فيا. Exactement. Et ملي جراو عليا من الخدمه، بحال j'ai perdu confiance en moi، مع ما كانتش خدمة جديدة et ما فاليديتش la شكون la période d'essai. Donc بحال je me suis remis en question، قلت راه finalement انت راه ما صالح الوالو. ما صالحش، exactement، parce que j'ai eu plein d'échecs قبل و n'empêche ديك les échecs كان كيبان لي راسي راه ماشي مشكل. عاودت في ال lycée، عاودت première année de l'ENCG، quatrième année حبستها، نمشي نخدم في centre d'appel باش نجمع الفلوس باش نتفرج في la Coupe du monde في ديال المغرب في روسيا. كنت ديما كناخذ وقتي و n'empêche كنكون تايق في راسي، تنقول راه واخا كناخذ وقتي زعما راه عارف les capacités ديالي. Mais هذيك اللي هرساتني ديال انا كنت كناخذ la décision انا نحبس، mais ما عمرهم قالوا لي لا انت غتحبس. Donc منين جا l'épisode هذا ديال جرى عليا من الخدمه، je me suis remis en question، قلت finalement راه en fin de compte واقيلا كنتي نسولك، كنتي متمرد واقيلا؟ اه، ماشي متمرد، mais ما كندخلش Discipline. Exactement، ما كندخلش زعما I don't follow the rules، زعما ما كنبغيش نبقى غير نطبق ولا Discipliné et cetera. Exactement. Donc justement C'est un trait de caractère. لا، justement، حتى الا كنت عندك مثلا هاد كتبغي ديما الجديد، la créativité، ال relationnel et cetera، ما يليقش لك salarié 8، فهمتي، ما يخدمش لك هذا. وانت راه قلتي لي واش تشرب قهوه، قلت لك ما كنشربش قهوه، عندي excès انا في، donc déjà غير فات باش نجلس في بيرو كنت كنلقى صعوبه. Donc فين بقينا؟ Voilà، منين Donc قريتي الكتاب، تحلك. Exactement. فكرتي في قلت اشنو غندير؟ بديت بال e-commerce. E-commerce كنشرحوا ليا واحد صاحبي يونس، كنشرح لي ال e-commerce شنو هو وهادي وهادي، وبديت بشي حوايج، كنطلع غير لدرب عمر، كنشوف les produits اللي كاينين، كنحاول نقادهم وكنبيعهم في انترنت. Mais n'empêche ما كنتش كندخل شي دخل مزيان، mais هذاك الكتاب خلاني انني نكون مآمن بانني صافي غناخذ هاد الطريق هذه. لقيتي فيها راسك، لقيتي فيها. خديتها ك challenge. فهمتيني، غنتجوجا انا طه، ماشي غنتجوجا en tant que انت تابع لهاد الشركة ولا. عجبني هذاك بحال خديت خاصني دابا une revanche ديال انا جرى عليا من الخدمة وانني سقطت وعاودت ودرت واحد les décisions اللي كانوا كيبانوا لي في ديك le moment، كانوا كيبانوا لي قبل في T-1 كانوا كيبانوا لي زوينين، mais T0 من تحت في المشكل بانوا لي كاع les décisions اللي خديت راه خايبين. Donc كان خاصني ندوبلي l'effort et j'avais pas de plan B. ملي ما تيكونش عندك plan B، c'est le meilleur conseil زعما que je puisse donner، هو ملي يكونش عندك plan B كتموت في ال A. ملي كيكون عندك plan B و C ما كتعطيش مزيان في ديك ال A، حيت كتكون انت subconscient ديالك تيقول انا راه كاينه واحد la carte اخرى، راه الا ما صدقاتش هذه ماشي بحال لاحوك في البحر، راه ما كاينش، خاصك تخرج راسك. وراه هذا ال mindset ديال هذا c'est مهم بزاف، لانه ما كاينش plan B، كاين plan A. صافي سالينا. صافي توكلت على الله في ال e-commerce، كنت كندخل زعما ما كنربحش فلوس ديالي، ما كندخل زعما شي حاجة اللي بحال قلتي واحد الحاجة قليله par rapport وراه حد دابا هذا هو المشكل، دابا ال e-commerce كاين اللي كيسحب e-commerce راه c'est facile، هادو اللي كيبيعوا الوهم لعباد الله. كاع les domaines. كاع ما خاصك، ولكن خاصهم يعرفوا راه سنوات الناس كيخدموا باش كيوصلوا. هما راه كاينين الناس بصح تيديروا شي ارقام خياليه. ولكن راه c'est des exceptions. راه e-commerce شنو هي؟ راه هي راه هي commerce زاد عليه e. لان زعما راه كاين تجار، كاينين بزاف ديال التجار، كاين واحد كيدخل 100 مليون في النهار، وكاين واحد كيدخل 5000 درهم في النهار، وكاين كيدخل 5000 درهم في الشهر، وراه كاملين تجار، راه كاملين c'est des e-commerçants، mais كل واحد واش مكتب ليه ال niveau ديالو. Donc بدينا بال e-commerce، كانت نقدروا نسميوها تجربه فاشله. هي كتسمى تجربه فاشلة حيت ما نجحتيش فيها، ما هي تجربه ناجحة حيت هي la continuité ديال ال parcours ديالك، حيت e-commerce تعلمت فيها نصايب créatif، تعلمت فيها ندير مونتاج ديال les vidéos، تعلمت فيها نجيب السلعه، négocier، تعلمت شي حوايج، نطلق الحملات الاعلانيه، هادشي كامل تعلمت في e-commerce اللي هو اللي عاوني في التجربة الحالية دابا. Exactement، كل ما كانتش هذيك ما غاديش تقدر تكون هذه التجربه. مرحلة ضرورية باش تدوز لحاجة اخرى. شوف الله سبحانه وتعالى كاين بعض المرات امور ضروري ما كتكونش خصك حتى تكون مستعد. ربما كيجيك كتاب كتكون تقراه وما كتفهم فيه والو، ولكن كدوز واحد السنوات كتعاود تقراه، كتقراه بطريقة اخرى وكتفهم فيه حوايج اخرين. اللي كيتعطاونا ما عندكش les prérequis، ما كانش عندك شي نصائح تيتعطاوك ما كتفهمهمش sur le champ، ما كتفهمهمش حتى كتوصل واحد la maturité وتفهم بزاف الامور عاد باش كتوضح لك الرؤية. Exactement. Donc بحال قلتي راه كت prépara. Donc الحمد لله ما بديتيها هنا كان déjà عندك بزاف les compétences باش تقدر تنجح فيه. Exactement. Donc موراها انا من مور داك الكتاب صافي وليت orienté business. سبحان الله ملي كتكون في ال salariat وحنا ما كنقارنوش زعما صافي من entrepreneuriat ولا هادي مزيان ولا هادي خايب ولا غير زعما grosso modo ملي كتكون في le salariat كتكون بحال داير واحد الدراكات، كتكون كتعرف الخدمة 6 غتسالي صافي راه انت عييتي donc غتمشي ترتاح تكون في الخدمة. Mais ملي كتكون entrepreneur بحال كتحيد ديك الدراكات كتولي les ondes ديالك كتقلب على ال business، كتقلب على من تلاقى، على من شنو تبيع، شنو تشري، كتولي تسول هادي. ملي كتكون في الخدمة كتكون انت déjà غارق ما عندكش فين تزيد. Donc انا بحال تحيد ديك الدراكات وليت كنمشي نقلب، حيت راه كلشي كيدوز وحده les opportunités يوميا كت capter. كاين كل واحد تيدوز داخله في الساعي، انت كتخرج كتوكل على الله وكتبدا في الساعي والارزاق بيد الله. Donc هضرت مع واحد الصديق ديالي اللي هو الشريك ديالي فهد، كان هو خدام في ال domaine وعنده واحد في هذا المجال هذا عنده واحد minimum واحد 10 سنين في ديك الساعة ديال expérience، خدام في شركة ديال البني. وجيت كندوي انا وياه وقلت له زعما راه نقدروا نديروا ديك الساعة، بغيت غير ندير اي حاجة كتبان لي كنبغي نديرها. Tester راسكم بصح خصك ضروري تجرب، خصك tester. قلت ليه واش نخدموا انا وياك؟ قال لي شوف انا راه عندي مسؤولية، وهو مجواج وما يمكنش له يجي يخرج من الخدمة يبدا معايا. قال لي par contre احتاجيتيني في اي حاجة انا معاك. ديك الساعة صايبت site، هادشي اللي عاوني ديال انني e-commerce، صايبت ال site، صايبت la page انستغرام، صايبت les cartes visite وانا نبدا. وعاونوني الخدامين ديالي اللي قبل كنت commercial، donc مشيت كندير prospection. Exactement. خدمت B2B، درت B2B شنو غندير la stratégie ديالو، la stratégie B2C كيفاش نتعامل مع les particuliers، وتوكلت على الله. La stratégie تيقسمتها، ها B2B غندير في الاونلاين شنو غندير، وفي ال offline شنو غندير. غندير في ال offline كنبدا مثلا ب les écoles، كنمشي صايبت les prospectus flyers، كنمشي ندق في الباب، السلام عليكم نتوما مدرسه، حنا الا خاصكم معلم خاصكم هادي، حنا راه عندنا هاد le service هذا وكنديروا هادي، وعندنا bien sûr la facture، service après-vente. وهادشي ديك الساعة sur le moment راه ما كاين والو. انا اصلا باش بديت بلا شريك. فهمتيني، مشيت كندير هادشي وديك الساعة منين ك tester تشوف واش غادي هو راه غيشوف ليا شركة لا تعطيني la facture. المهم بديت. صافي بديت ال B2B offline، بديت créit page في لينكدين، كانت عندي استراتيجي في لينكدين bien rodée، كنت كن ajouter كاع الناس ديال les moyens généraux، الناس ديال les services achats كن ajouter هم، وانا داير راسي je suis زعما commercial B2B et je commence à proposer les services ديالي. خصاتكم شي حاجة انا كندير هادي، انا كندير هادي، انا كندير هادي، كندق البيبان. هادي B2B. دزت ل B2C، la page انستغرام سميتها مسيو بريكول. جاتني سولتيني قبل على منين جات مسيو بريكول. والله الا غير زعما ما نكذبش لك، دابا درت شي effort ولا كانوا زعما ثلاثة السميات. جاتني بريكول، كن bricoler غن bricoler و غنزدت عليها مسيو بريكول، ما كانش فيها شي effort كبير. صايبت la page انستغرام، les flyers، كنت كنوقف في باب ال supermarché نهار الحد فين كانوا العائلات، كنفرق بيدي les flyers، السلام عليكم حنا راه كنديروا كنفعلوا، خصكم هادي، تنخدموا حتى بالحد، تنخدموا من مور 6، باغي غير نخدم. كنمشي كنفرق les flyers في الرباط، في الفيلات، في العمارات، les boîtes postales، وهي غاده. ال sécurité في الباب ما يخليكش تدخل توي مع ال responsable لا ما كاينش. Donc كيكونوا بزاف كانوا ديال العراقيل، mais خاص تعفط على l'ego ديالك في الاول، حيت ملي تكونش عندك plan B كيكون l'ego ديما، كيكون عندك plan B كيكون l'ego ديما منفخ واحد شوية. انا قريت école de commerce، صحابي شادين des postes مزيانين، وانا غنوض نمشي نفرق في الاوراق وهادي. Donc بحال كتجي. الا ما تحكمتيش في راسك غتقدر تفشل. تهبط يدك غادي. Exactement. ما هادشي زعما ما هادشي عاوتاني ديما حنا دابا انا كندوي على راسي، ولكن ديما راه كاين واحد 70% ديال الله. زعما ما ذكرتهاش راه mais راه سيدي ربي هو اللي تيعطيك ديك عقلها وتوكل، راه Voilà. كاين العمل، فهمتي، كاين النيه، كاين بزاف ديال الامور. عقلها وتوكل، الله سبحانه وتعالى في الاخر كيوصل لك. Voilà، donc حاولنا ندقوا هاد البيبان كاملين وبدات كي البيبان بشويه. بداو كيجيو كتيسر شوية بشويه. وحنا بدينا في الاول غير les interventions rapides بحال quick bricolage. حنا on n'était pas orienté vision startup. كنا شركة عاديه، والشريك ديالي تبارك الله ما شاء الله، اللي زعما حيتاش زعما الشركة انا كنبان ديما، انا كنبان، mais راه هو اللي في ال terrain. هو اللي اللي حيت ما كانش هو راه نكون غير كنهضر. لا حد، bon، كتكاملوا بعضياتكم، complémentaires، mais هو اللي كيدير واحد l'effort زعما كبير. في ال terrain. Exactement، حيت la qualité ديال الخدمه، حيت انا الا كنت غادي نقول احنا كنديرو، كنفعلو، كنتركو وما كانش واحد la qualité، غنولي في الكذوب. Donc هو اللي هز واحد الثقل، وباش بدينا هو كان كيعرف يبريكوليتي بيديه. Du coup مثلا les interventions الاولين كنت كنمشي انا وياه لابسين بجوج gilets. Comme assistant. Exactement، كان كيعيط لي الموتشو، انا هو المعلم وانا المتعلم. كنمشي تيقول لي عطيني، وهذا ال domaine هذا ما كنعرف عليه زعما vraiment والو، ما كنعرف لا حتى شي حاجه، ما كانش عندي به حتى شي درايه. Donc حتى التورنوفيس واش ال plat ولا امريكان ولا هادي، ما كيقول لي هذاك عاد خاصو يشرح لي، راه غير حط، صافي، غير هنينا، غير جلس. كنا كنمشيو بجوج وكنمشيو نصايبو des interventions ونجلسوا في الدار ويعطيونا مالين الدار الماكلة وتنجلسوا وناكلوا، فهمتيني؟ وكانت زعما عشنا داك الشيء، زعما الحمد لله سهلنا الله اننا نعيشوا داك الشيء vraiment من الاول. زوين. Donc صافي بدينا ب les interventions صغار، حنا غاديين. واحد النهار واحد السيدة قالت لنا: واش كتصايبوا الحمام؟ اه، كنصايبوا الحمام. كان اكبر chantier هو نغانوفيو حمام كامل فيه الزليج، الزجاج، la plomberie، l'électricité، ال faux plafond، وبقات فيه ال serpent حتى هو بالحب كيسخن الحمام. غير لا لا، غير حمام عادي، غير حمام عادي. Donc من هذاك الحمام من موراها دزنا خصو شوية ديال الثقه. Exactement، ال cuisine. وبان له الشريك ديالي بلي انه كاين potentiel، واخا ما كاينش فلوس بزاف، mais بان لي بانه كاين potentiel. وصافي il a démissionné. Il a démissionné و il a rejoint l'entreprise، وعاود صايبنا les papiers ديال الشركة وقدينا شركة على حقها وطريقها، وبقينا غاديين. واخا ما كانش الربح كما كان كيربح هو في الشركه، mais كان خاصو غير باش subvenir à ses besoins، غير يكوفري les charges. يكوفري les charges. في الاول. حيت عنده مسؤوليه. طبيعة الحال. وتا هو سمح في بزاف د الحوايج باش نافونسيو. لا قدرتي تشرحي لنا اشنو هما، انا كمثلا عندي un appartement ولا عندي construction، اشنو هما المراحل اللي كيدوز بهم une construction ولا une rénovation؟ تقدر تشرح لينا؟ اييه، مرحبا. Donc بالنسبة واش مع Monsieur Bricole ولا en général؟ En général. مثلا انا بغيت en général. عندي une construction ولا rénovation، واش شنو هما المراحل؟ واش كتفضل مثلا نعطيها الحريفي مثلا ولا نشوف مقاول عنده une structure و هو شنو سميتو، حريفي ولا كوندي حريفي، راه غتجيب حريفي راسو. حيت كاين اللي كتلقى واحد هو كيتكلف لك. Exactement. تكلف لك، يقدر يشري لك هو السلعة كليوم كيما نقولوا. Exactement. ولا غادي نقلب على plombier بوحدو ونقلب على l'électricien ونقلب هنا ونبدا نكوردوني انا. يعني انت كتنصحنا دابا وكتشوف انت من خلال التجربة ديالك؟ هو راه بلا الحريفي، هذا الحريفي X اللي دوينا عليه في الاول، ما غاديش يكون المقاول. طبيعة الحال. Donc هو الحرفي هو c'est le cœur ديال le métier. Après فين كتجي التغيير؟ هي في la coordination. La coordination. حيت ملي كتبدا une rénovation كاينين كاع les corps de métier، وكاين électricien، كنبداو بالماء، الضو، القبص، الزليج، وانت غادي. Donc باش تجيب انت واحد الحرفيين اللي ما كيخدموش اصلا بيناتهم صعيب، حيتاش داكشي خاصو واحد la coordination، خاصو واحد le suivi اللي خاص شي واحد اهل الاختصاص اللي يكون اللي يكورديني بيناتهم. حيتاش انت en tant que personne X ما يمكنلكش تجي، راه يمكن لك تطلع الحاجه، زعما ماشي ما غتطلعش، ولكن غتاخذ اكيد ال coût. Voilà، غتاخذ لك الوقت اكثر وتقدر تاخذ لك حتى المال اكثر من جبتي شركه، حيتاش. L'électricien ما كيعرفش ال plombier مثلا. راه يقدر كيقول لك راه لا الفلطه ديال l'électricien. هادشي اللي. ولا راه ال plombier تيقول لك لا، الفرقة ديال النجار. لا، راه النجار اللي ما حطش ال faux cadre مقاد. يقول لك لا، مش كتولي انت déjà كتولي arbitre بيناتهم. تولي juge، خاصك تسمع l'histoire ديال هذا، تسمع وخاصك انت تجوجي، لا راه الفلطه ماشي ديالك، لا الفلطه. وانت ماشي ما عارفش، انت ما فاهمش، انت ما فاهمش الامور هذه. Donc هو de préférence كتجيب اهل الاختصاص. هو راه حرفي راه، ولكن حرفي غيجي صايب لك غير la tâche A B، ولكن انت راه عندك une corrélation de tâches اللي هما متناسقين، كاين A B و C و D و E F G H I J حتى Z. اكثر الحرفيه. وكل واخا كيكون بعض المرات، اسمح لي قطعتك، غير salle de bain راه كاين فيه les métiers كلهم. Exactement. باز وسباغ و électricien و plombier و Exactement. 4 mètres carrés. 16 mètres carrés راه فيها هادشي كامل. وخاص يكونوا كيعرفوا بعضياتهم. بحال دابا حنا مثلا l'équipe، ولا مثلا مقاول كيكون عنده واحد l'équipe اللي هما كيعرفوا بعضياتهم. Donc l'électricien راه عارف ال plombier كيفاش كيخدم، عارف خدمته. الزليجي عارف ال plombier فين غيخلي ليه غيخدم. تيكونوا هما اصلا تيعرفوا بعضياتهم. Donc l'équipe ديالنا حنايا، plus le suivi et la coordination اللي حنا on offre en tant que service، l'équipe كيعرفوا بعضياتهم. ما يمكنش راه كيدخلوا لواحد ال chantier ديال انهم هما équipe داخلين، ماشي انا غنسالي la tâche ديالي وصافي، انا donc انا راني انا نجحت. لا، حنا خاص l'équipe كاملة تنجح، خاص ال projet كامل يطلع مزيان. ماشي يقول لي النجار انا راني ساليت خدمتي مزيان، ولكن كنبقى monsieur bricole واش نجحت le projet؟ ماشي حنايا صافي انا راه ساليت غنمشي في حالي، لا. نبقاو عندنا الهدف ديالنا هو هذاك la rénovation ولا l'aménagement يطلع زوين. بالنسبة لك سؤال اخر، واش كتفضل مثلا كنصيحه بالنسبة لل client، واش تعطي المقاول مثلا يخدم clé en main، يعني فيها السلعة ولا main d'œuvre؟ ولا مثلا كاين الناس بعد كيقول لك انا حسب لي غير la main d'œuvre، السلعة غادي نشريها من عندي. انا كندير بيني وبين. Donc على حساب la demande ديال اللي بغا. انا حنا عندنا طريقه ديالنا ديال الخدمه. ناخذ une rénovation كنتكلفوا حنا بكل شيء الا فاش شنو هي؟ هي الزليج، حيت ما يمكنش نعرفين الزليج انت غدير واش متر 20 على 60، حيت الزليج كيبدا من 60 درهم حتى 300 درهم ولا اكثر. عندك sanitaire et les appareils électriques، les spots LED، les prises. Mais انا كنعطيك الثمن ديال كل شيء، c'est-à-dire la pose، ملي كنقول لك la pose ال carrelage كنعطيك la pose بالسيمه والرمله و l'accord. الجليج تشري انت. Exactement. ملي كنجي نعاود لك انا الدار l'électricité كنعاودها لك بال câblage وال tubage، كنكتب لك la marque، كنخدم بال premier choix. كنجي نعاود la plomberie كنخدم بال PVC. ما يمكنش لي تبقى تجيب لي، كتجيب لي غير ديك السلعة اللي فيها le choix. Le choix ديالك، d'accord. La cuisine راه كنخدموا لك fourniture et pose. انا ماشي غتجي تقول لي انا غنجيب لك نشري لك السلعة ديال النجاره واجي. Non، l'aluminium كذلك كنخدموا حنا كلشي من غير هاد الحوايج اللي ما يمكنلكش تعطي الثمن. مثلا الرخام حتى هو كنخدموه. تقدر تشري الرخام ب 500، ب 300 درهم. لا، الرخام حتى هو باين. كنقول لك كنخدم لك، واش نخدم لك بإيبيزا، واش نخدم لك بكريمه، واش نخدم لك بيرلاتينو. كنعطيك الحاجه، mais الحاجة اللي ما يمكنش لي انا نقول لك شنو هي ما كندخلش فيها، حيت اجي تقول لي واد الزليج ماشي الزليج اللي بغيت، هو راه بصح بيض ويقول لي فيها ال ramage بال gris، اتفقنا عليه كان في ال premier وفيه ال deuxième وفيه. Exactement، donc هذاك الشيء. خويا سير شريه ليا وجيبوا لي ركبوا لك. انا السيما والرمله و l'accord بوزيو ديالي. L'électricité غنعاودو لك، حيت حنا انا ما يمكنش لي نخدم لك l'électricité مثلا بال deuxième choix ولا شي matière première اللي تكون ما مزياناش، حيت كتبقى l'image ديالي. ماشي تجيب لي انت السلعه، انا غنجيب لك ديك l'électricité اللي غتعاود غنعاودها لك بال premier choix وهي اللي كنخدم بها. La plomberie كذلك، وداكشي اللي فيه التزيين وال décoration، داكشي على le goût ديالك. عندك قصص مع شي client، ربما وقع لك شي incident معاه ولا شي في هذا الشيء مثلا؟ طرائف موجودين، mais وحده اللي تفكرتها وفي البدايات، هي ديك الساعة كنا باقيين في كنصايبوا les interventions زعما غير الصغار. اه، les urgences. عيطنا واحد السيد غير ركبوا ليه شي تريه، فيلا في الرباط في طريق الزعير. كنت فرقت انا les flyers وعيطوا لي من ديك les flyers، وانا ملي كنت كنمشي، انا كنمشي لعند les clients كنمشي على اساس حنا واحد الشركة كبيرة. ويلاه دخلنا لهذا المجال وشفنا بان هذا المجال هذا، j'essaie de raconter une histoire. هو راه تيقول لك fake it until you make it، ماشي تكذب، mais كتحاول تزين واحد الحاجه. حنا ديك الساعة حنا راه شركة باقي الى يومنا هذا شركة متواضعه، ماشي شركة كبيره. Donc انا كنمشي هضرت معاه على اساس شركة كبيره، وهو الناس ملي كيشوفوك عاوتاني انت عندك واحد المستوى دراسه، ما كدير بواحد الطريقه، حتى هما كيتعاملوا معاك على واحد كيدوي معاك. كيكون السقف ديال التطلعات ديالهم كبير. Exactement. باش هضرتي معاه كيحطك. Exactement. وهذا طاحت لي في بالي دابا واحد ال message بغيت ندوزو للحريفيه، حيت حنا كيتفرجونا فينا الحريفيه بزاف. حنا في المغرب malheureusement الحريفي ما كيعطيش القيمة لراسو. كيجي لابس موسخ، يجي لابس صنداله، يجي لابس، alors que كيتخلصوا زعما مزيان الحريفيه. انا ما كنتش عارفه ال domaine، منين دخلت كاينين حريفيه كيتخلصوا مزيان. ديما غيبقاو يحقروك الا ما تهليتيش في الهندام ديالك. انت راك جاي غتخدم، غتكرفص، ولكن حتى ديك التكرفيصه نجي ليها في المستوى، حيت هذيك راه خدمتك. داكشي علاش الناس ما غاديش يعطيوك قيمة ولا ما غاديش يدويو معاك بشي طريقه بعض المرات، ولا حيت حنايا les apparences ضروري on juge على les apparences، بغينا ولا كرهنا. ما يمكنش ما تجوجش على les apparences، حيت ما كنعرفكش ولا كتعرفني، المعلومات اللي غنجوجك بهم هي كيفاش كنشوفك. Donc نحاولوا حنا ديما نكونوا في واحد الصورة اللي تكون présentable. Donc هذه غير بين قوسين باش حيت كنحاولوا ندوزو des messages ونبارطاجيو زعما les idées كيفاش كنشوفوا حتى حنا هاد ال domaine. Donc هاد ال électricien كيركب التريه ويطيح ليه، طاح السلوم على التلفازه، فيلا التلفازه راه قد دارنا. صافي انا ما كنتش شنو سميتو، électricien هز هادي، ما بانت لي ما تشقاتش التلفازه ما والو، قال راه دازت سالمه. عيط ليا بالليل المول الدار، رجيت نشعل التلفازه لقيت فيها واحد الخط، ياك لاباس؟ عيط لل électricien، قال لي راه تهب بالسلوم، ما تحبش لي انا زعما حيت ما تهرست ما والو، ما هي تشعلات. قلت له صافي ماشي مشكل، انا غدا غنجي عندك. جيت عنده قلت له صافي انا نشوفوا هذا الشيء. قال لي واش عندكم les assurances هذه؟ وحنا ديك الساعة باقيين يلاه بادين، انا électricien جايبو من الموقف. من ال droguerie، هذوك les interventions هكا. هكا ولا c'est comme. هكا بدينا زعما الصراحه. عندك une liste ديال الحريفيه تعيط ليه. Exactement، وانت كتدوز الاول، الثاني، الثالث، الرابع، الخامس، والحمد لله حتى كتقاد l'équipe. وهذا le côté هذا كان عاوتاني عاوني فيه l'expérience ديال l'associé ديالي اللي هو اصلا كيخدم مع كانت déjà خدمته، donc سهلات علينا الماموريه، حيت كون بديت مثلا غير بوحدي ما غاديش ماشي نسكيلي، mais ما غاديش تكون واحد la croissance بواحد نفس الطريقة اللي هو ولد ال domaine اصلا. Donc منين عيط لي قال لي شنو هذيك؟ قلت له ماشي مشكل غنشوفو. مشيت هزيتها ديتها غتصايب، قالت لا ما غتصايبش. رجعت عنده قلت لها ما غتصايبش، غنعوضوك في التلفازه ديالك. مرحبا. قال لي بشحال شراها؟ معناتها هو عنده شركة زعما c'est زعما ولد business، بحال حسب ليها ال durée de vie ديالها، l'amortissement. قال لي ها شحال هادي؟ خلصتو فيها؟ شحال؟ سالينا، خلصنا عقل شي بقيت عاقل شي 4500 درهم. هو حسبها لنا بديك. بشحال صوب دير l'intervention؟ بشحال دير l'intervention؟ شي 300 درهم. فيها التعليم هي. التعليمه غادي تتعلم. وكان زعما الا كان عندك، لا ما كانش عندك، لا لا لا. هنا عاوتاني فين علاش الحرفي ولا علاش شركه، le service après-vente. شكون ملي غيتهرس لك حريفي، الا كان حريفي il est pas de bonne foi، ماشي كاع الحريفيين ils sont de mauvaise foi، ما عندهم زعما نيه خالصه، mais في كاع الدومينات كاين الناس خايبين والناس زوينين، mais الا ما كانش عنده النية صافي راه غيزيد وغي غيحيا راسو. Mais مع الشركة ما كتعرفش النية صافي ولا النية زوينه. عندك. كاين القانون. كاين القانون. Donc حتى خلصت ليه على deux tranches. ديك الساعة يلاه بدينا، خلصت ليه في ال tranche الاولى وزدت في ال tranche الثانيه، وتا ساليت الخلاص ديالو. قلت له اجي نقول لك دابا، قلت له شوف كيجي نقد الكلمة شركة شنو شنو؟ قال لي اييه. قلت له شوف راه ما كاين لا شركة. ما كاين والو، حنا راه يلاه بادين وحنا راه غاديين في هاد la vision هادي. باقي الى يومنا هذا client ديالنا. بطبيعة الحال. وليت درنا ليه ما عنده شركات، ولينا كنديروا ليه les interventions في الخدمه. خدمنا ليه في دارو، خدمنا ليه في دار بنتو. عجبو هذاك le fait ديال اننا ما تهربناش من المسؤوليه. بطبيعة الحال. وداك الشيء اللي اتفقنا عليه درناه. وكان بحال كان فيه خير. لا، حتى راه c'est un challenge. هو normalement تقدر un client insatisfait transformer un client satisfait وغيكون fidèle، فهمتي؟ هذا هو ال challenge. راه كان والله الا هاد السيمانة عيطت لي واحد ال cliente من الكليانات الاولين، كان وقع لينا مشكل مع l'inox، نصايبوا لها هذيك في الدروج في الدار. L'inox، وما طلعش داكشي كيما كانت باغا، وباش غنمشي عندها ديت لها bouquet de fleurs، وحق الله والعيالات تيعجبهم هادشي. هي ماشي زعما راه قد الوالده ما مشيت واحد le mot d'excuse وعطيت هذاك ال bouquet de fleurs. والله الا قالت لي، والله الا عيطت لي هاد السيمانة هادي، دابا راه شي 5 سنين ولا، عيطت لي هاد السيمانة وكانت عاقل، قالت لي ما كاين حتى شي مشكل، la nuit porte conseil، غدا يصبح ويفتح. وتصايبت ليها الخدمة وخدمنا معاها، غير ما تهربش. لا لا. غير ما تهربش، راه ضروري غطيح في مشكل، حيتاش الحياة c'est un cumul de problèmes. لا، خصو تكون responsable، فهمتي؟ تكون في المسؤوليه. كيوقعوا لنا les cas بزاف، فهمتي؟ راه كيوقعوا des cas بزاف، وكاينين مع الحريفيه الله يهديهم ما عندهمش هاد le sens وكيشوفوها قدامهم. ما كيشوفوش بعيد، فهمتي؟ ما كيشوفش كيفاش غيطور. لا، راه الذكر ديال هذا، انا كنت انا في الاوائل ديال الخدمة ديالي في هذا ال dépannage à domicile، واحد pilote d'avion كنت درت ليه واحد les travaux ديال la menuiserie، صافي 15 عام بقى عنده التليفون ديالي، 15 عام. سبحان الله. فعيط ليا، وانا ديك الساعة راه كما بديت انا دابا في Quick Bricolage و l'activité بحال ماشي وقفتها في dépannage à domicile، بحال وقفتها لانه لقيت صعوبه، لان ما كانش les réseaux sociaux، بزاف الامور، وكنت درت وليت كندير la fourniture industrielle. وعيط ليا après 15 ans، 16، وعيط ليا بالتليفون، باش تعرفني راه ماشي مخلويط، النمرة راه 20 عام هي قلت النمره. قلت هاد السيد après 15 عيط ليا، ça veut dire راه ال domaine ما خصنيش نتفرط فيه، باش غير faut juste satisfaire le client ويكون راضي بهذيك الخدمة اللي درتي وتكون relation مزيان وانت مصفي نيتك، راه غادي تبني وغادي تقدر capitaliser هذيك l'expérience ديالك. Donc علاش هذه الفكرة مهمه؟ خاص واحد كيبني في هذا ال domaine هذا العلاقات، l'engagement المعقول، ما نتهربش من المسؤوليه. كاين اللي غيتفهم وكاين اللي غادي يقول لك حط لي رزقي. وكت كت le client il faut juste le rassurer ملي تيكون مشكل اخر. Communiquer، خصك تهضر معاه. غير جاوبوا في التليفون. حنا لقينا شي حوايج باش زعما سهل علينا الله في ال domaine بواحد الطريقة زعما سهله، هي اننا كنا كنديروا غير ال basique، هي انك كتجاوب ال client، انك كتمشي في الوقت، انك ما كتهربش من المشكل. وهذا هو العادي. وفي هذا ال domaine هذا كان بحال exception. بحال زعما راك كدير شي حاجة اللي هذه سهلات علينا الماموريه. الحالة الثقه، حيت ال métier هذه نقولوا ال facteur clé de succès، سر النجاح ديالو، ربما كاين اسرار اخرين، ولكن الثقه، la confiance. ثقة فيك ال client غيتعامل معك، ما تاقش فيك راه. والثقة كتجي بزاف الامور، المعامله، la transparence، la communication، l'engagement، بزاف ديال الامور باش كتبني هذيك الثقه. Donc الا بنيتيها معاه هنا راه غادي ال client devient fidèle. درتي من الاولى كذبتي عليه ودرتيه وطفيتي عليه التليفون، c'est normalement راه ما غاديش يبقى يتعامل معاك. هذا هو باين، راه امور باينة واضحه. هادشي زعما هادو هما هادشي اللي عاود كتشي، هادشي في البدايات، هادشي راه عنده دابا واحد 6 سنين دابا ولا. كيفاش كتنصح مثلا الناس اللي بغاو مثلا يديروا شي rénovation ولا عندهم شي projet، شنو هما الاخطاء اللي خصهم éviter هم؟ مثلا يدير عقد، اش غادي يدير فيه؟ Exactement، كدير واحد le contrat باين زعما le contrat، انا ما نشرحكش شنو le contrat. Le contrat كيكون entre deux personnes. ها شنو كدير في la clause، كدير le devis. حنا déjà كنعطيوك واحد le devis détaillé، devis détaillé ديال ما باش كنحمي راسي انا الاول. و automatiquement الا حميت راسي راه تحميت انت راسك. هذاك الشيء اللي كنتفقوا عليه، ها شنو les travaux de plomberie concernent la cuisine، la salle de bain، ها le type، ها le produit اللي غنخدم لك به اينا هو. عندك un devis détaillé. ها le délai ديال شحال ديال الوقت. كديروا en annexe مع le كدير في le contrat راه en annexe le devis اللي هو خاصو يتريسبكتا، وكتوكل على الله وكتخدم، فهمتي؟ كيكونوا les deux parties تيكونوا محميين، الطرفين بجوج. خاصها تكون la confiance، طبيعة الحال تكون la confiance. سي طه، من خلال التجربة ديالك، شنو هما الاخطاء اللي ما خاصوش يطيحوا فيهم الناس اللي كيديروا les rénovations، notamment ديال salle de bain؟ la salle de bain، اكبر غلط تيطيحوا فيه الناس هو المزوق من برا اخبارك من الداخل. كيصايبوا la salle de bain واعرة وغينساو ما يديروا l'étanchéité. Étanchéité. L'étanchéité راه هي اللي كتشوف بعض المرات كتلقى الحيط اللي جا على هذاك الظهر ديال la salle de bain كيتقشر، وغتمشي وغتحكو وتجيب الصباغ وغيصبغ وغدوز عشان واحد العام ويبدا يتقشر لك، حيت ما درتيش l'étanchéité. الزفت مهم. اشنو هي l'étanchéité باش نبسطو؟ كاين الناس اللي ما عارفش كاين. الزفت. هو الزفت. خاصك دير الزفت. شنو كدير؟ كدير الزفت في الارض ديال الحمام، كتطلع بواحد 20 ولا 30 ديال السنتيم، وكتمشي كدير في la partie ديال la cabine de douche، كديرها كاملة زفت. كامله. حيتاش حنا ما نهضروش على les joints الا ما داروش مزيان راه كيدوزوا الماء وداك الشيء. حنا واخا يديروا les joints مزيانين، مع الوقت الزليج الماء. اكيد بلاصتو. Exactement، الماء ملي فين ما كان غادي يدوز. Donc ملي كدير الزفت كتحمي راسك. هذه هي الاهم، اهم اهم حاجة كناكد عليها في les salles de bain هي هذه. حيت الا ما درتيش راه باش تحيد هذاك خاص تعاود. خاص تعاود تحيد ديك الزليج كامل وكلشي. هذاك ديك بحال هكاك، ماشي شي واحد مثلا عنده مشكل في l'humidité كيقول لك هاد l'humidité خاصك تحيدها ليا. عاود، وكتكون هي السبب باش تعاود la salle de bain. كيكونوا الناس تقاروا وصافي، مورا كتكون عندهم دار شنو سميتو، مثلا فيلا كانت تبنات شحال هذه، وكتكون هذيك هي السبب ديالو. كتقول لها ما يمكنش نصايب لك هذه، تيقول لك صافي بدل ليا، نبدلو la salle de bain. Donc عندك هذا. ودوينا على الزليج. الزليج حتى هو de préférence نعرفوا نختاروا الزليج اللي تيكون في الحمامات. الا كان عندك حمام صغير اين الزليج، نمشي في effet marbre ونمشي في شي حاجة brillante الا كان الزليج، الا كان الحمام صغير. الا كان الحمام كبير نقدر نمشي في effet pierre ولا ال mat، ماشي مشكل. Donc هادو بالنسبة للحمامات، يعني l'étanchéité، انواع الزليج. شنو كاين عاوتاني؟ ندير التهويه مثلا، التهويه. تهويه، ندير un extracteur الا ما كانش عندي شرجم. كنلقاو في شي حمام فيها. Exactement، نحاول ندير plusieurs sources de lumière، ندير les spots، ندير les LED، ندير une lumière tamisée. مثلا لا بغيت ندوش و في واحد ال mood، donc نحاولوا نلعبوا plusieurs sources de lumière، le bon choix ديال ال carrelage et l'étanchéité. زعما هادو بالنسبة ليا في الحمام هادو هما المهم، ويكون تكون une bonne circulation، c'est-à-dire تكون الطواليت في بلاصتها، ماشي. هنا ربما كديروا un plan 3D ولا شي حاجة باش. Exactement، هنا فين غنجيو الدور ديال ال plan. ال plan il est très important، حيت ال plan هو اللي كيربحك الوقت، هو اللي كيربحك المال. عند خصو تخليه نصو انفيستينا، غنصايب مثلا غنصايب rénovation ديال d'appartement ب 500 الف درهم ولا 400 الف درهم، غنخسر 40 مليون على داري نعاودها. ما يمكنش ما نخسرش مثلا 2 المليون على ولا هي راه فلوس، ولكن انت déjà، ولكن اللهم نصايب الحاجة بقواعدها، حيتاش ال plan تيربحك الوقت. Dans quel sens كيربحك الوقت؟ هو ما كاينش ديك قوة التعاود، كتبقى تعاودها في ال PC، هذه ما عجبتنيش هذه، حيتاش بعض المرات كنلقاو راسنا تا قد درنا شي حاجة وعاد عرفتي شنو، ما بقيتش بالي حاليا. وقعت لك des cas comme ça؟ لا. حاليا هادي راه بال plan، حاليا هادي راه بال plan، هادي بال plan، ماشي هادي بال plan. هذا مول الدار في فرنسا وخدامين appartement في كازا مع l'architecte سوريا، صايبنا كلشي وجا مول الدار ما عجبوش داكشي، عاودنا من الاول. تصايب، تعاود تصايب devis جديد. لا ولكن درتو les travaux ولا؟ درنا. حتى les travaux ولا ديكابينا، درنا démolition، عاودنا غنبنيو الحيوط، عاودنا بنينا الحمام في بلاصه. Pardon، جا مول الدار وقال لك اسمح لي، ما عجباتوش هاد la conception هاد. Mais ملي كتكون انت، باش ما طيحش في هادشي، كتكون انت كتصايب شي ال plan 3D الاول، الثاني، الثالث، صافي حتى كتفيجي مع l'architecte وكتسد عاد انت كتخدموا مع les architectes ولا كتقدروا un projet؟ كنخدموا بجوج. حنا كنخدموا مع les architectes، حيتاش من كاين واحد النوع ديال الخدمة ما يمكنش تخدمهم مع واحد la gamme ديال الناس كيخدموا مع l'architecte. تجي انت en tant que société d'exécution غير كتطبق. وكتعطي le conseil technique، كتعاون ب l'expérience ديالك. هادي واش حيتاش l'architecte ماشي هو c'est le maître d'ouvrage، mais ماشي هو بوحدو. Le تيكونوا les sociétés d'exécution حتى هما اللي l'expérience تيعطيو نصائح. ماشي tout ce qui est déco، كنديرو غير techniquement la faisabilité de la chose، واش غدير ولا لا، واش تقنيا ممكن نديرو هادشي ولا لا، حيت بعض المرات 3 ديرها حاجة و la réalité ديالها في le terrain حاجه، surtout في les réaménagements صعيبه. Donc كنخدموا مع هاد الناس هادوك كيكونوا جايبين l'architecte ديالهم، كنخدموا معاهم en tant غير كان exécuter داكشي اللي كيشوفوا في التصويره نحطوه لهم في الحقيقه. وكاين ناس ما عندهمش امكانية ديال l'architecte ولا ما بغاوش يديروا l'architecte، كنجيو حنا كنديروا معاهم l'accompagnement بفضل التجربة ديالنا، نعاونوهم وننصحوهم ون guider وهم، وهذه من الاحسن وهذه، وكندير واحد الدور اللي اكثر من الدور ديالنا و avec plaisir زعما، حيتاش حتى حنا كيعجبنا هادشي اللي كنديرو. بالنسبة les cuisines، شنو هو مثلا الاخطاء؟ Donc هضرنا على salle de bain فيها l'étanchéité، وهضرنا على انواع ديال الزليج et cetera. بالنسبة les cuisines، cuisines. شنو هما الاخطاء اللي خص الانسان يتفاداهم؟ بالنسبة les cuisines حتى هو de préférence يكون un plan باش كتعرف كتاكد كل حاجة فينا تكون بلاصتها، la machine à laver، l'évier، اش كيقول ليها ديال الطياب، هادشي كامل كدير واحد ال plan، تقدر ديريها plan 2D اللي ما غاليش بزاف. حنا كن offrir يو هاد le service، قبل ما تبدا la cuisine نقدروا نصايبوك le plan 2D. Donc l'importance ديال ال plan عاوتاني في الكوزينه، le choix ديال ال carrelage، نعرف اين carrelage غنمشي فيه، ما نديرش un carrelage في le sol اللي يكون antidérapant مثلا. La crédence، العبار ديالها 60 سنتيم مثلا، ما نديرهاش كبيرة بزاف ولا صغيره. Les rangements، واش غندير la casquette ولا لا، ما نخليش l'espace الفوق يضيع كيجمع ليا الغبره، ندير une casquette كتسمى. الطول ديال ال plan de travail 87 90 على حساب انت، surtout ملي كتصايب انت la rénovation راه تقدر انت توقف وتشوف كيفاش الا كنتي عاوتاني كانت المراة طويلة راه الا كان adapter يو ليها ال plan travail ديالها. Donc عندك عاوتاني نديرو les LED في les caissons لتحت، نديرو les panels اللي غيضويو مزيان باش يكون خاصة الضوء. Exactement، نديرو غير des LED على حسب ملي كتعاود، حاول دير plusieurs sources de lumière باش ما يكونش عندك غير ضوء واحد لكل شيء. على حساب انت وشنو غدير، غتنوض بالليل الكوزينة تشرب كاس د الماء ولا ما je sais pas، ماشي ضروري خاصك تشعل الضوء كامل. بالنسبة اش كتنصح، واش de préférence يديروا la cuisine بالالومنيوم ولا بالعود؟ والعود واش يديروا ب Stratidécor ولا بال massif ولا شنو؟ اش كيبان لك انت؟ انا تنقول لك انا باش حنا كنخدموا وهو هادشي زعما تيتعلق بالشركة ديالنا، وكاين ناس اخرين كيديروا حوايج اخرين، c'est اختيارات. حنا كنخدموا les cuisines بالخشب وكنخدموا les cuisines les caissons بال latté، les caissons latté، واللي عنده زعما الفلوس نقدروا نخدموا ليه حتى les caissons hydrofuges. Après les portes، c'est question de choix، واش تخدم ب les portes latté chêne، واش تخدم بال MDF، واش تخدم بال high gloss، واش تخدم بال brillant، على حسب عاوتاني انت والكوزينه ديالك. واش كوزينه صغيرة راه ما غاتمشيش بشي حاجة mat، غتمشي شي حاجة تكون اللي غتكبر، وكل حاجة فيها le plus ولا moins ديالها. الا درتي انت ال brillant راه كيشد les taches، donc خاصك تكون ديما كتمسحهم. Donc الا كانت كوزينه حنا صغيرة كنمشيو في شي حاجة اللي غتبينها كبيره، ولا كانت كبيرة راه كيبقى le choix ديال le client، بغا يمشي في un truc mat، بغا يمشي في un mix entre effet bois MDF. Donc ودابا كاينين les couleurs بزاف، وحنا زعما كنفضلوا الكوزينة ديال الخشب، ما كنخدمش ديال الخشب، ما كتخدموش بالالومنيوم؟ ما كتخدموش بالالومنيوم حيت كاين الناس اللي كيبغيو الالومنيوم. Exactement، كاين اللي كيديرهم وكلها فين كيلقى راحته. Donc انا كان لا قبل الماء، لانه كيخاف بعض المرات الماء، surtout الا كان Stratidécor ولا شي حاجه. بعض المرات كنشوفوا شي cuisine لما كانش مخدومة مزيان ولا شي حاجه، les portes كيطيحوا، بزاف ديال المشاكل. داكشي اللي الناس كيبغيو يديروا الالومنيوم. نمشيو مثلا لواحد المجال اللي هو مؤخرا يعني تعطاتو الاهمية ديالو، les rénovations pour les appartements اللي مختصين في Airbnb. واش بحال هاد les appartements كتخدموهم؟ شنو هما واش les appartements خص يكونوا صغار كبار؟ شنو هما les مثلا النوع ديال les appartements اللي واش la taille ديالهم en général اللي كيتخدموا ال Airbnb؟ OK. بالنسبه ما غاديش نقولوا زعما ب la taille، راه عندك هذا appartement صغير ما خدمش Airbnb ولا appartement كبير هو اللي غيخدم. C'est pas la taille، c'est la cible. حيت شنو Airbnb هو؟ C'est de l'hôtellerie. انت كتولي تدخل في مجال الفندقه. كتولي كت accueillir واحد espace، مازال كتكون appartement ديال 50 متر ولا 100 متر ولا شنو هما اللي كاين، راه كاين. كاين كلشي. كاين كلشي. راه كاين l'hôtel اللي فيه la suite كتهز 10 د الناس، chambre double، بغيتي chambre triple، بغيتي انت كنتي un seul voyageur، على حساب انت وشنو كت proposer. كانت عندك الدار صغيرة راه تقدر ت accueillir جوج ديال الناس، وكان عندك دار كبيرة راه تقدر ت accueillir six voyageurs. Donc c'est pas la taille qui définit. زعما باش نجاوبك على la taille، كاع الدور يمكن لهم يخدموا. Après واش غادي تخدم بزاف ولا شويه، هنا كيدخلوا d'autres critères، حيتاش خاصك انت تفكر في واحد le على حسب la longue durée en fait، واش location longue durée ولا؟ لا، حنا دابا كندير في Airbnb، c'est la location courte durée. Courte durée. حنا نبقاو زعما في المجال في المغرب، la Coupe du Monde مثلا. مثلا. غيجيو الناس، كاين عائلة غتسافر. غتجي تقول لك انا قلت لك appartement ديال 50 متر. غنكون كذبت عليك، جاو ستة د الناس، عندهم ثلاثة ديال الدراري ولا اربعة ديال الدراري ولا des cousins ولا صحاب ولا. كانت عندك انت دار كبيرة راه غيجيو يسكنوا عندك. بحال l'hôtel propose une chambre double، une chambre triple، une suite. شوف انت راسك عاوتاني انت شنو. لا، كتشوف شنو هما اللي peut-être انا من خلال التجربة ديالك، الا كانوا عندك des expériences، كتشوف شنو هما les appartements demandés، فهمتي؟ ما غنمشيش معاك. بغينا مثلا نصحوا مثلا client مثلا بغى يمشي في هذا ال projet، بغى يدير مثلا du Airbnb. ما غنديرش معاك ب la taille، نقدر نعطيك نصائح اخرين، حيت la taille كيما شرحت لك راه على حساب la demande كلشي. Exactement. Chaque client عنده la demande ديالو. علاش مثلا شنو هما مثلا النصائح اللي بغيت مثلا؟ اول حاجة خاصك تفكر هي انك انت تفكر بحال اوتيل. حيت هذاك الناس غادي يجي غادي يسكن عندي، donc غنحاول نعطيه واحد le confort hôtelier، au même temps ما كندخلش في l'hôtel، كنعطيه عاوتاني واحد Airbnb كتعطيك واحد c'est une expérience. جيني انا من غيجي عندي هاد الشخص هذا خاصو يعيش تجربه. داكشي علاش كاينه Airbnb experience. شنو Airbnb experience؟ هي مثلا كيجي، تقدر جا عندك كاوري، تقدر تقول له راه كاينين كنديروا des cours de cuisine، انا نعلمك كيفاش تصايب الطاجين، انا نعلمك كيفاش تصايب المسمن. انا عطيتك غير مثال زعما le mindset ديال ال Airbnb مختلف، خاصك تكون تدخل وتقرا وتعلم شنو هو ال Airbnb. Donc هذه الحاجة الاولى. الحاجة الثانية قلنا، pardon، الحاجة الاولى هي يكون واحد le confort hôtelier، ويكون حاول يكون واحد la décoration اللي داخله هي في expérience، داخله في التجربه. Décoration ماشي اللي كتعجبك انت، décoration تكون، حاولوا تكون، الا ما عرفتيش زعما ما دير، كتخليك neutre، كدير واحد الالوان اللي غيعجبوك كلشي. كدير الا بغيتي ت upgrader وتطلع في ال niveau، تعطي واحد la touche par exemple مغربيه. مثلا راه صالون هو صالون عادي، ماشي زعما صالون مغربي، ما تقدر تكون فيه واحد المخده مثلا avec une touche berbère كنتي في اكادير، واحد الحيط نقدر نهرسو بواحد الصباغه اللي osée. فهمتيني؟ كنلعبوا ب les thèmes. ماشي الدار اللي غتسكن فيها، حيت هذاك الانسان غيجي يدوز فيها واحد الوقيته. واحد l'expérience. نكون الدار ديالي مثلا ندير فيها كاع ماشي المرافق mais كاع الحوايج اللي نكون كن cibler بهم اللي غيجي يسافر. غير سفر عادي، نقدر نزيد انا غير بيرو، غادي نولي م cibler واحد الناس اخرين اللي كيجيو تيخدموا. هو مسافر سفر عمل، غيدخل الدار كما هي، ولكن درت واحد la partie bureau. ما عنديش l'espace، نقدر ندير غير partie table pliable كتعوج وتكريسي. Donc انا ما بقيتش منحاصر غير على الناس اللي كيسافروا باش يدوزوا وقيته زعما سفر سياحي، mais جيت سفر عمل. ديال عمل. نحاول نمشي في واحد les matériaux اللي pas forcément يكونوا غاليين. انت داري مثلا نبغي ندير فيها متر زليج ديال متر 20 على 60 غالي، نقدر نمشي في مترو غير 60 على 60، ولكن يكون مثلا واحد الزليج effet béton ciré. فهمتيني؟ Donc كتلعب بواحد الحوايج اللي ما، حيت انت هادشي داخل ليه على اساس استثمار، donc خاصك ت minimiser les coûts. Les coûts. انت ماشي داخل غتسكن، غتهلا في دارك، راه هذاك حتى هو استثمار. هذا هو، يعني avec moins de coûts دير شي حاجه. Créative وزوينه Créative et fonctionnelle. هذا هو. هذا هو le plus اللي غادي يجيبوه professionnel. Exactement، حيت حنا هادشي بالتجربة ديالنا اللي كنخدموا مع les architectes وخدمنا مع ناس بحال هكا. انا حضرت دابا عندي client، ماشي محتاج ديال les clients، تبارك الله ما شاء الله، في Airbnb بديت معاهم من l'appartement الاول. كاين اللي وصل اربعة des appartements، كاين اللي وصل خمسه. حضرت ليه من l'appartement الاول كيفاش غنصايب هادي، بقى غادي. ان شاء الله. وغادي وخدام. Mais كيما قلت لك، خاص تكون واحد la touche. نحاولوا par exemple un client ما كت investiش بزاف مثلا في الكوزينه، اقل درنا غير plan travail، غير plan travail، درنا les caissons، درنا واحد، ما درناش الفوق. Mais صبغناها بواحد الديكور وهادي، حيت عرفتي اللي غيجي عندك ماشي غيد خاصو الكسكاس وخاصو فهمتيني، الكوكوط. كتعطيه واحد les équipements ديال Minimum. Exactement، ماشي minimum، mais كتعطيه داكشي اللي غادي يحتاج. يحتاجو. Donc وكاينين des cas اللي كيبغيو الكسكاس وهادي، خاص تكون prêt، لا عيط لل client بغيت هادي راه تجيبوا ليه. من خلال التجربة ديالك، شنو هو سر النجاح ديال Monsieur Bricole؟ سر النجاح ديال Monsieur Bricole هما هاد les éléments اللي دوينا عليهم في الاول، هي الثقة مع الناس، وتكون ما كتهربش من المشاكل، و bien sûr الثقه في الله سبحانه وتعالى، اليقين. الحاجة اللي نقدر نقول لك اللي بدلت لي ال business هي la création de contenu. La création de contenu مهمه، علاش؟ C'est كاع الشركات عندهم، قبل ما يبان ال création de contenu، كاينين deux types de communication. كاين la communication commerciale، انني كنبيع وهاد الثمن ولا درت promotion. كاينه communication، مثلا شركة ديال الماء كت sponsoriser مثلا ماراطون. علاش؟ باش تقول انني ها les valeurs ديالي، انا هادي، انا مثلا كندير هادي، باش انت en tant que consommateur humain tu te retrouves في ديك la marque. كتشوف les valeurs ديال ديك la marque، كتولي كتشريها ماشي غير على ود دايرة ثمن مزيان، تقدر تكون مغليه الثمن، ولكن انت كتشوف بان ديك ت partager معاها واحد les valeurs وكتلقى راسك فيها. Voilà، وما كاينش شي حاجة تقدر ت connecta مع l'humain اكثر من l'humain، انسان to انسان، شخص الى شخص. Donc انت ملي كتولي دير création de contenu تيثيقوا فيك الناس وتيعرفوك الناس وتيبغيو يخدموا معاك الناس، et pas forcément كاع الناس، حيت كل واحد مع من غادي يرتاح. كاين اللي ما تعجبوش طريقه الهضرة ديالي، كاين اللي ما غيعجبوش مثلا les valeurs ديالي، بغى يلقى راسو مع شخص واحد اخر. Mais انت au moins كتولي كتبان للناس، donc ماشي كتبقى غير انني غندير لكم promotion، ولكن لا، انت كيفاش كدير هادشي؟ هي la création de contenu، كتعطي معلومات، كت partager ال quotidien ديالك، كتحاول تقرب الناس من الخدمة ديالك. Donc شنو كيديروا الناس؟ الناس ملي كيطلع لهم profil ديال Monsieur Bricole مثلا، هو ما كيعرفنيش شكون انا، درت فيديو كنعطي النصائح مثلا على الخشب، ها الخشب ديال l'extérieur اللي غيخدم لك باش ما يت abîmaش، ها شحال خاصو الوقت مثلا باش دير le traitement. شنو تيقول هو؟ هذا الانسان هذا نقدر نحتاجو، تيدير لي follow. هو ما بغاش le service ديالي sur le moment، ولكن نقدر نحتاجو. شنو كيولي؟ كيولي متعايش معايا. كن partager ليه المعلومات على la salle de bain، على la cuisine، على les types de matériaux. Donc كنبقى انا ديما عنده، في نهار يحتاج le service، automatiquement في ال top of mind ديالو غيتفكر Monsieur Bricole، حيت هو اللي il l'a accompagné في واحد الوقيته مهمه. وكاين ناس كيخدامين مع شركات اخرين واش يدخلوا عندي في la page ويسولوني على شي حوايج، soit يكونوا مثلا في مدينة اخرى ما كنخدمش فيها انايا، soit يكونوا معايا في نفس المدينه، مثلا وعيطوا عندهم شي واحد من العائلة ولا كيعرفوا شي واحد ولا، وكيدخلوا يسولوني وكنجاوبهم. زعما pas forcément انني انا راه حيت انت ما خدامش معايا ما غنجاوبكش. كتبني واحد قنطرة مع des clients. En tant que créateur de contenu ولا plutôt en tant que commercial، الدور ديالك انت ملي كتمشي عند client هو il faut briser واحد la glace، تهرس واحد الدجاجة باش ت connecta انت وياه وتقدر تبيع عليه. وانا مثلا كيخدموا معنا les immigrés ولا les MDM، الناس ديال الجالية بزاف. علاش؟ حيت هو تيكون تايق فيا قبل. هما الناس ديال الجالية كيقلبوها على شي واحد، ما تيكونوش هنا، تيقلبوها على شي واحد الثقه. واخا انت تكون طالع في الثمن ولا انت، هما بنادم، الناس كيقلبوا على الثقه. راه الفلوس راه ماشي، راه le prix ماشي هو اللي كي déterminer. كاين الناس باغيين يخلصوا ما يلقاو غير المعقول. المعقول. فهمتيني؟ كيفاش دابا تنصح الحريفيه؟ النصيحة اللي نقدر نعطي للحرفيين. يخدموا على العقلية ديالهم. c'est-à-dire كاين حرفي تيكون هو ميسي ديال النجاره، خدام في شركه، خرج حيت هو نجار واعر، غيبدا ال projet ديالو، تيبقى ديما في l'enfance. كاين الشركة فيها le cycle، كاين l'enfance، l'adolescence و la maturité. حرفيين كما قلت قبل كيبقاو يشوفوا حداني فيهم، ديما تيبقاو في l'enfance. هو راه كيدخل فلوس ولكن تيبقى ديما خدام، هو عند خدام باقي كيمشي يشد العبار بيديه، مازال يجي يقطع بيديه، مازال يخدم بيديه، مازال تيبقى في واحد تيبقى بحال تيكري راسو salaire، ماشي يوليش مقاول حرفي مقاول، تيولي مكري راسو خدمه، ماشي مقاوله. تيبقى في ديك الدوامة ديال انه كيقدرش يطور من راسو لانه كما نقولوا حنا يسكيل باش يدير l'équipe ويطور ويدير هنا ما كيقدروش، لانه كاين بزاف ديال الامور، بحكم راه التكوين حتى هو مهم، حتى كما قلتي طريقه التفكير ديالو، لانه كيقدر اللي كيقدر عنده روح المقاوله وبغى ياخذ le risque، c'est un calcul à faire، فهمتي؟ وراه دابا اي حاجة عندها ثمن، لان الا بغيتي تكبر راه خاصك تخلص واحد الثمن، هما ما كيبغيوش ياخذوا هذاك الثمن، ما كيبغيوش ياخذوا le risque. تيبقى مثلا هو منين تيخرج من الاول شنو تيوقع؟ تيخرج مثلا من الشركة ولا بدا راسو، تيولي يكون حرايفي مزيان، كتولي تجيه la demande وتي ما يقولش لا، انا راني عامر. يشد من عند هذا ويشد من عند هذا ويشد ويبغي يخدم كلشي. il faut savoir dire non des fois، خاصنا نتعلموا نقولوا لا، ما نقدش انا هكا. وراه هذيك ال client بعض المرات اللي كنقول ليه انا ما نقدش، والله لا تيقول لي واخا تقدم، كتعجبو. انا ما يمكنش نخدم دابا. صحيح. صبر عليا من هنا واحد الشهر انا غنكون معاك. ماشي دابا نشد عندك l'avance اي اليوم غدا اليوم غدا اليوم، ولا نقول لك نليفريك في هاد، نبقاو في مثال النجار، نليفريك في هاد l'habillage من هنا 15 يوم، كتولي تجرجر في ال client شهر، شهر ونص. لا. donc بالنسبة للنصائح كما قلت لك، عيط ل monsieur bricole وغيتهنى. Donc de préférence يسول على راسو مع من غيخدم. شوف هاد الناس، مثلا حنا عندنا واحد la présence digitale. علاش؟ انا ما عندي ما نخبي. ها انا حاضر. ملي كتكون ماشي حاضره في les réseaux sociaux راه c'est à double tranchant. ما تقدرش راه في فهمتيني؟ عندك واحد l'image de marque، واحد الصورة خاصك تحافظ عليها، كتحاول ال maximum. حنا راه ما معصومينش من الغلط، ما تنقولش حنا ما تنغلطوش. انا علاش ديت 10 ديال les projets وكان عندي 9 ديال les projets satisfaits و un client satisfait، راه pour moi راه 9، حيت ما يمكنلكش ما يمكنش. حيت لانه كتتعامل مع واحد الشخص ولا عنده واحد statut قانوني وعنده واحد présence digitale، راه اي commentaire ولا اي هنا غادي يدير لك مشكل. ماشي بحال واحد حريفي مثلا ما عندوش. راه وقع لنا مشاكل، مثلا حريفي وقع مشكل في التليفون. صافي. ندير ليه؟ فين غتلقاه؟ donc خصك تتعامل مع شي واحد اللي بعدا على الاقل عنده شي statut معروف. معروف، تحاول تكادغي les choses، تصايب un contrat يكون bien défini، وكما قلت le devis يكون في l'annexe ديال le contrat. واكثر حاجة عند خصو تخلينا الصوره، ما كاينش غير le prix qui détermine le choix. وهادشي الصراحة ال client دابا ولاو الناس عارفين هادشي، ما بقاوش زعما الناس كيديوها غير غادي تعطيه غير رخيص غيخدم معاك. الناس ما surtout الدار، عندك les deux achats les plus importants عند المغربي شنو هما؟ الدار ولا الطوموبيل. Donc le premier achat اللي مهم عنده هو الدار. Donc انا j'interviens باش نكمل ليه ديك الدار. Donc كتكون واحد الحاجة اللي بالنسبة ليه راه هو le foyer ديالو، هو اللي فين تيربي وليداتو، هو فين تيدخل لي ما نقولش فين كيدوز الوقت بزاف، حيت كندوزو الوقت في الخدمة بزاف، ولكن كتبقى عندك هذاك هو le nid ديالك، هذاك هو العش ديالك. Donc كتبغي au maximum تلقى فيه راحتك. تلقى فيها راحتك. حيت donc ما يمكنلكش تشطر راحتك، وحاول في les matériaux كما قلت لك، مثلا l'électricité اللي غتعاود، لا نخدم ب première qualité، ما نديرش balai première qualité، ولكن l'installation دوز مزيان. حيت ما كيتعاودش، بيعاود داكشي. هادشي غنقول داكشي l'étanchéité مثلا، انا ما نزقلش الزفت، انا من هادشي المهم. اما من بعد داكشي الديكور ماشي مشكل، تقدر تبدلو، mais داكشي الساس لا. في الاخير سي طه، كنشكرك بزاف باش بارطاجيتي معنا التجربة ديالك وما بخلتيش على المستمعين بالنصائح ديالك، كنشكرك بزاف. الحمد لله، انا كنشكر المشاهدين اللي تفرجوا فينا وكنتمنى انني ما كنتش ثقيل، حاولت نكون زعما spontané ولا عفوي le maximum possible باش. نوصلوا لكم التجربة ديالنا المتواضعه. وهذا ما كان. شكرا بزاف سي عبد الغني، وشكرا l'équipe اللي سهرات على هذا البودكاست هذا. شكرا لك. وما سخيناش بكم. شكرا، بارك الله فيك. وانتم الى عجبتكم الحلقة ما تنسوش تبارطاجيوها مع الاصدقاء ديالكم، وإلا كانت عندكم اسئلة او اقتراحات خليوه لنا في commentaire، والى حلقة مقبله ان شاء الله مع ضيف اخر.